المهم البنات، جبت لكم واحد مقشر ديال البشرة خطير وواعر بزاف، حسن ب1000 درجه من داك اللي كيتباع. هذا درت فيه السكر، سكر سنيده، اي سكر سنيده عندكم. المهم انا غنستعمل اليوم هي ديال قصب السكر. شريت هذا السكر هذا. غادي تستعملوا اي ريحه بغيتو. من عندي هنا Evidence كتحمقني، وعندي زويته ديال coco هي معمراها هنا. تاخذوا الزيت اي بغيتو، زيت ارغان، المهم اي زيت بغيتو. الا ما بغيتيش ديري الريحة تقدري ديري هاد مسك الطهاره. مسك الطهارة راه عرفتو عند من كيتباع، كيكون هكذا صغيور، عرفتي، والريحه ديالو كتكون مجهده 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 واعره، يعني غادي يخلي لك واحد الريحة غزاله. من بعد غتستعملوا اي كريمة عندكم في الدار. المهم انا نستعمل هذه حتى هي كنت درت لها الريحة ديال المسك، واعرة خطيرة البنات. المهم انا قلت لكم دابا اشنو غادي نستعملوا. غادي ناخذوا هاد قصب السكر، غادي نزيد ليه la crème ياك، ومن بعد غادي نزيد ليه هذا سميتو gel douche. المهم غنستعمل هذا ديال Dove ديال la vanille. غديروا كيف قلت لكم البنات، راه اي كريمة عندكم كترطب، اي gel douche عندكم في الدار، ماشي ولا بد هادشي اللي كنستعمل انا دابا. زيت coco غادي تستعملوا اي زيت كما بغيتو عندكم، حتى زيت الزيتون في الكوزينة ديروا زيت الزيتون. المهم ماشي ولا بد نفس الحوايج اللي غادي ندير انا دابا. هاد الزيت علاش البنات؟ غادي ترطب لكم البشرة، غتولي واعرة. شوية ديال الزويته، وغادي نديرو مسك الطهارة. شوف شحال cute، ريحته خطيرة. المهم ديروا واحد كيخرج بالنقيطات صافي بركة نساليه. ومهم تقدروا ندير غير مسك الطهارة، ندير واحد الرشه من هادي غير هي. الا درتي مسك الطهارة بلا ما ديري الريحة، حيت اصلا كتكون مسك الطهارة ريحه واعرة. صافي غادي نخلط هادشي حتى يولي على شكل كريمة، ويبقى عيني ميزاني داكشي واش تصاوب مزيان ما تصاوبش، نزيد السكر ولا تزيدي la crème على حسب. دابا انا غادي نزيد السنيده هي اللي خصني نزيد، حيت هادشي خرج شوية بحال الماء. نزيد سنيده، هانتوما الريحة البنات ما نقولش لكم على الريحة شحال خطيرة. نزيد سنيده ونرجع لكم عينوني. هاني رجعت لكم عاوتاني. شوفوا البنات كي ولا خطير وواعر، عرفتي بحال داك اللي كيتباع احسن منه. الريحة عرفتو واعرة، بعد الريحة غزاله. انا نجربو دابا قدامكم على يدي وغنمشي نغسلها ونوريكم النتيجة كيفاش كتكون. هذا كديريه على اللحيمه كامل، الجسم كامل، كيخليك واحد الرطوبة، واحد الرطوبة ما نقولش لكم. المهم نجرب لكم هنايا وشوفوا باش تاكدوا. هانتوما بقاو فركوا يا ما تفركوا، غنديروا اليد كاملة هنايا باش يبان لكم. ندير لكم فرق بين هادي وهادي حتى النعومه. راه حنا دايرينو على ود النعومه، ولكن الريحة راه حتى هي غتشوفوا الفرق حتى في الريحة غادي تبان، تولي فيك واحد الريحة غزاله. حيت عرفتوا الزيت المهم اي زيت، زيت coco ولا هذا، حيت تخلطيها مع الروح، لان هذا راه بحال الروح، حيت تخلطها معاه كيعطي واحد الريحة مجهده وكتبقى فيك مده طويلة كتحيدش. شوفوا فركو فركو فركو. المهم انا غنمشي نغسل يدي، غنشوف هادي وشوف هادي، غنمشي نغسل يدي ونرجع ونوريكم الفرق بين هادي وهادي. صافي. المهم انا راه غسلت الويدات، شوفوا معايا كتولي عرفتوا، شوفوا غير النعومه. بغيتكم ما كرهتش كون كانت الكاميرا كتقصكم قصتوها هكذا تحسوا بالنعومه كيفاش عرفتوا، راه كي راه كيبان في الكاميرا كيبان النعومه كي كتولي خطيرة. حتى داك السواد اللي كيكون هكذا في الصبيعات من هنا كيمشي، ولكن هذاك السواد اللي كان مجهد بزاف هذاك خصكم كل سيمانه كل سيمانه، من بعد واحد 3 ديال السيمانات غيبان لكم فرق نيت. اللي كانت الكحوليه. اما على النعومه راه تبان لكم النعومه من اول استعمال، غتبان لكم النعومه. شوف الفرق، ما عرفتش كيبان لكم الفرق او لا. شوف هذه اللي درت لها، هذه ما درت لها والو. هانت هذه راه باينة مسكينه. هذه شوفوا غزاله. شوفوا من بعد باش غادي تخرجوا من الدوش وغتساليو داكشي، ولا بد ديروا شي crème du corps ديالكم كما كانت. المهم انا نستعمل هذه، كديروها وهي اللي كتزيد كترطب لكم وصافي. بالصحة والراحة يا لاله الدوش والتحمحيمه ديالك. وديري هاد النصائح راه غادي تولي عندك واحد البشرة موحدة، الرجلين، اليدين، الكوع، المهم كاع هاد البلايص راه كتحيد ديك الكحوله. الكحوله قلت لكم من بعد 3 المرات في الاسبوع. بقاو ديروا بزاف ديال المرات الا بغيتو تحيدوا الكحوله. اما على الرطوبيه راه قلت لكم غتبان من النهار الاول، غتبان الرطوبيه. شوفوا النعومه يا لاله النعومه. يلا شوفوا، تهلاو لي فراسكم وجربوها وردوا عليا الخبار. جيب commentaire، سيروا دابا جربوها ورجعوا لي commentaire وكتبوا لي وقولوا لي كي جاتكم. شوفوا شوفوا راه كتبان بحال كتكال كتكال. كاين اللي كيزيد فيها حتى العسل، غير انا ما زدتش فيها العسل، ما عنديش دابا. بصحة وراحه، تهلاو فراسكم بنات، bye bye.